السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة صفية عدنان لتريكو الآلي. في هذا الفيديو سأشرح لكم طريقة هذا التريكو الصيفي الذي عملته بهذا الموتيف، وهو عبارة عن تخريج أو أجورات. حاولت أن أنوع بينها في أثناء النسج، فعملتها أفقيا بهذا الشكل في أسفل التريكو، ثم مررت عليها بخط كروشي فأصبحت على هذا الشكل، بينما كانت في الصدر بهذا الشكل، وعلى مستوى الأكمام هكذا اشتغلتها عموديا، كما جعلت الخلف أو الظهر مختلف تماما عن الباقي. هذا هكذا لنخرج من روتين الكارتات ونبدل رؤيانا للتريكو. بالنسبة للآجور أو الغرزة اشتغلتها كالتالي: أفقيا أعمل 6 ثقب، ثم أبدأ بالانحراف يمينا هكذا، وأعمل 6 هكذا، ثم فوقها 6 أخرى. أما عموديا فأبدأ بغرزة ثم غرزتين، ثم أشتغل 6 أو 5 غرز فوق هذه التي على اليسار، بينما أنحرف بالأخرى إلى اليمين وأعمل 6، ثم أعمل مستقيما عندما أنتهي من هذه 6، بينما أنحرف بالأخرى هكذا. أبدأ الآن بالظهر. الظهر هو أصغر من الأمام من ناحية الغرز، لأنني اشتغلت فيه من 90 إلى 90 غرزة، أي 180 إبرة، ثم اشتغلت 140 سطر وأزلته من الماكينة لأعمل كسرات صغيرة من 65 إلى 65، بمعنى أن 25 غرزة من كل جانب تساوي 50 غرزة. فرقتها على على الظهر لكي تصبح عندي كسرات خفيفة في الظهر، ثم اشتغلت 45 غرزة سطر، فعملت حردة الإبط 5 4 3 2 1 كل 4 أسطر، واشتغلت هنا في هذا المجموع كله 70 سطر. يعني لما وصلت إلى السطر 60 عملت حفرة العنق من 20 إلى 20 غرزة، حذفتها ثم اشتغلت 10 سطور وأغلقت الظهر. أما بالنسبة للأمام فهو أكبر، لأنني كما ترون هنا كسرات كثيرة، وعملتها بشكل مائل هنا، وهذا الشكل المائل دائما نحتاج فيه إلى سطور مختصرة. دائما أي شيء مائل في التريكو فضروري من السطور المختصرة. فبدأت الأمام وهو كما ترون قطعتين مع أزرار في الصدر من 65 إلى 65 إبرة، 130 إبرة في المجموع. اشتغلت مثل الظهر 140 سطرا، ثم هنا بدأت بسطور مختصرة بحيث أرفع 20 غرزة من هنا، يعني على حسب القطعة التي تشتغل، إما قطعة اليسار أو اليمين. مثلا هذه قطعة اليمين لنقول سترفعين 10 غرز، ثم ستبدأين ب20 غرزة ترفعينها، ثم تشتغلين 4 سطور، ثم 20 غرزة 4 سطور 20 إلى أن تنتهي. ستبقى عندك 10 سطور 10 غرز ستتركينها. في هذا سترين أن هنا يزداد عدد الغرز، بينما هنا تنقص، دائما تنقص
من الجانب، يعني عدد السطور تكون ناقصة من الجانب، يعني تحت الإبط ناقصة، بينما هي ترتفع وتعلو إلى منتصف الصدر. هذا العملية كما قلت تكون في 28 سطر، يعني 20 كل 4 سطور 6 مرات ثم 10 زائد 10، لأن ستبقى لنا 10 لأننا استعملنا عدد فردي هنا من 65 إلى 65. أما لو استعملنا من 60 إلى 60 أو 70 إلى 70 فستكون عندنا 20 غرزة في الأخير. بعد ذلك سنرفع هذا من الماكينة بعد أن نضع 4 سطور بلون آخر ونكويه ونعود إلى الماكينة لنركبه من جديد. لماذا نكويه؟ أولا لنحتفظ بهذه الكسرات في جمالها، وكذلك لتبقى لنا الغرز في مكانها ولا تتسرب أو تضيع منا عند تركيبها مرة أخرى في الماكينة. بعد ذلك سنركبها في النصف، يعني من 0 إلى 65، بحيث هذه 20 غرزة سنجعل منها كسرات بأن نضع غرزتين فوق كل إبرة. كل 10 إبر ستكون فوقها 20 غرزة. لماذا قلت 10؟ لأن في هذه 10 سنعمل أيضا غرز مختصرة ولكن بالعكس. في الأول كنا نرفع هذه ونشتغل هنا ليصبح عندنا هنا أعلى من هنا، بينما في الصدر سيكون العكس، بحيث سنرفع هذه ونشتغل هنا لكي يزداد عدد السطور ليصبح التريكو عند خياطته مستويا كأنه قطعة واحدة لا يظهر فيه أي منحنى. بعد ذلك سنشتغل 45 سطر من أجل حردة الإبط كما في الظهر، ونحرص هذه سيحسبها العداد لأننا سنضع بالطبع العداد في الصفر عند بداية هذه القطعة، وهنا سنحسب من غير العداد 45 سطرا لنصل إلى حفرة العنق، فننقص أو نحرد 3 غرز 6 مرات كل سطرين وغرزتين مرة واحدة كل سطرين، ثم نكمل العدد إلى 70 سطرا لكي تصبح هذه الحفرة، يعني حفرة الإبط، مثل حفرة إبط الظهر. لماذا 70 سطرا؟ ستلاحظون أن هذا العدد قليل بالنسبة للكبار. لا، لماذا؟ لأننا نشتغل بغرزة خفيفة جدا، ثم أن هذا الآجور أو التخريج يعطي طول كثير للعمل، لهذا اكتفينا فقط ب70 سطرا هنا. لو عملنا كما نعمل دائما في تريكو النساء الكبير 90 بين 90 إلى 120 سطر فسنحصل على حردة أو حفرة إبط كبيرة جدا، لهذا سنكتفي فقط ب70 سطرا. بالنسبة للأكمام فهم أيضا عملنا أجورات كما أريتكم هنا كثيرة بشكل أفقي، وهنا عملت أستيك عادي. وطبعا هذه الحاشية أنا لم أذكر الحاشية هنا في الأمام، أنت تختارين أي حاشية أردت. هنا عملت فقط حاشية من 20 سطرا وطويتها، هنا عملت من 10 سطور لأعمل الأستيك فيها، ثم اشتغلت هنا من 50 إلى 50 غرزة 100 سطر هنا، ثم عملت أيضا حصل على هذا الانتفاخ في الصدر في اليد. عملت هنا كسرات صغيرة، هذه الكسرات عملتها من 40 إلى 40، كان عندي من 50 إلى 50 غرزة أي 110 غرزة، ثم حذفتها فأصبحت عندي من 40 إلى 40. كيف؟ كنت أضع 5 غرز كل غرزة فوق إبرة، يعني كل إبرة فوقها غرزة. بعد هذه الخمسة أضع في 3 الإبر التي تليها 3 غرز فوقها 3 أخرى، أو لنقل غرزتين فوق إبرة 3 مرات، وأعمل 5 واحدة فوق واحدة، ثم 3 2 فوق واحدة، وانتهي إلى هنا فيصبح عندي العدد من 40 إلى 40. وهنا أبدأ بعد هذا بالزيادة، أزيد غرزة واحدة كل 4 سطور 20 مرة،
فيصبح عندي العدد عدد السطور. هنا عملت من 88. هو في الأصل سيكون عندك يعني 20 في 40 في 4 80 سطرا، لكن عندما تبدأين أولا بأربعة سطور قبل الزيادة فسينضاف عندك سطور، وكذلك عند إضافتها هنا. ثم أحذف لأحصل على هذا الدوران. أبدأ أولا بخمسة غرز، أحذف 5 غرز وأمر ب4 سطور مرة واحدة، ثم أبدأ بحذف 3 غرز كل سطرين 13 مرة، فأحصل على هذه الدائرة هكذا، وأبقى كذلك إلى أن تبقى عندي من 16 إلى 16 غرزة، أي 32 غرزة في الماكينة، فأغلقها. وبهذا أنتهي من الكم. ثم أعمل حاشية صغيرة كما ترون هنا، بأن أركب الكول كله في الماكينة وأعمل 10 سطور. كذلك بالنسبة للجانبين، هذا الجانب وهذا الجانب. وبهذا أحصل على هذا التريكو الخفيف للصيف، وأتمنى إن شاء الله أن يعجبكم وأن تفهموا الشرح ديالي بالدارجة، شرحي الخفيف. أتمنى لكم يعني استفادة طيبة، وإلى فيديو قادم بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.